Serêkaniyê Kurmanc, Kurmanc. كرمانج، ايوه، جينا مربط الفرس. ادعوا، جيبوا اصدقائكم، تعالوا عندي يا كرمانج، تعالوا يا اهل روجافا واهل باكور. موجودين. يلا تعالوا ترجموا لي كلمة كرمانج. لو لفيتوا راسكم يمين، طلعتوا فوق، نزلتوا تحت، رحتوا يسار، ما راح تجيبوا غير تفسير المرحوم جلادة بدرخان لكلمة كرمانج. هذا هو التفسير الوحيد الموجود في التاريخ فقط. جلادة بدرخان ترجم كلمة كرمانج وش اسمه وفسرها، قال كرمانج تعني كرمان، كر بمعنى ابن، مان يعني بقرة. هذا هو التفسير الوحيد ولا يوجد أي تفسير كردي آخر. اللي يجيبكم تفسير من جيبه هذا ما له علاقة فيه. التفسير لازم يكون تأصيل لغوي من قبل واحد لغوي، مو يجي لواحد أي مكان كرمانج، مثل ما بعض ما يفسروا يقولوا كلمة دمشق كلمة كردية وما بعرف كيف. أنا طلعت نكتة عليها مع احتراماتي، اللي يعجبه يعجبه، اللي ما يعجبه كيف، يعني احنا أحرار في عالم حر. أنا قلت أمير أيوبي صلاح الدين الأيوبي لما كان يبني دمشق أو يعمر بدمشق، هي دمشق موجودة، فعطش وصار دم ماله هشك، دم ماله هشك يعني حلقه يبس، فسماها قال هذه دم هشك، فصارت دمشق. لا يا أخواني، اتركوا هاي العادات. التأصيل اللغوي مو هيك، إذا أنت مو لغوي لا تدخل في هذا الباب أحسن لك. كلمة كرمانج فقط أصلت لغويا من قبل المرحوم جلادة بدر خان مؤلف الأبجدية الكردية، وفسرها في وقته بأنه كرمان الأولاد بقوا أو الولد بقى. الأمير والمرحوم جلادة بدر خان أخطأ وأصاب. أخطأ لأنه في وقت جلادة بدر خان ما يعرف إيش هي اللغة البهلوية وإيش هي اللغة الزردشتيين وكذا، ما يعرف من وين بده يعرف يعني. الإنجليز ما كانوا بيعرفوا، كانوا استوهم بيكتشفوا هاي الآثار البهلوية. لكنه قال كر، كر فعلا، كر هي من كرب، كلمة پهلوية أيضا، لكن الابن بقى تفسير غير مقنع، ما يعني غير مقنع. يعني مين اللي يقول ابن بقى ويسموه اسم شعب كامل ولغة ومنطقة كاملة؟ التفسير غير منطقي، لكن لغويا شوية قريب منه. ببساطة كلمة كرمان ترجع إلى الكلمة البهلوية كرد ماند، كرد ماند، كرد هم الكرد، كرد أيضا كانوا يقولون البطل الشجاع، ماند هي المنزل. تكلمنا عن منزل قبل أن في بداية الحلقة، في بداية تكلمنا عن كلمة ماند التي تعني منزل، وكردمان تعني منازل الأكراد. كلمة الدال لغويا في علم اسمه ال phonetics، linguistics، phonetics، علم الصوتيات. ما تقدر أي إنسان في العالم حتى الكردي ما يقدر على طول بسرعة يقول كردمان، كردمان، كرد، د د د د، حرف الدال، صوت الدال يصبح ثقيل فيقع، يشطب، فتبقى كر، كرماند، كرماند، كرماند. الدال أيضا تتحول إلى جيم بسهولة فتصبح كرمانج. هذا هو التأصيل، علم التأصيل اللغوي، linguistics. كرماند، ماند هي أصلها كرماند، لكن الناس عندما تنطق بسرعة تقول كرمانج. الدال مثل كلمة أرمند في الكردية تصبح أرمانج، وهو اسم نطلقه على أولادنا. كلمة أرماند البهلوية أرمانج في لغتنا الكردية، وهكذا. إيش الدليل؟ طيب يا مشتاق صايغين عدا التأصيل اللغوي هذا المضبوط من اللغة البهلوية، عندك أي دليل آخر؟ نعم، العرب، الجغرافيين العرب، المؤرخين العرب عندما يتحدثون عن مناطق كوريا يقولون عنها منازل الأكراد، منازل الأكراد. كرد ماند هي كرمانج، وهي كلمة كردية قاع من اللغة البهلوية. كلمة كرماند لغة پهلوية بحتة، صرفة، صرفة. رها أيضا پهلوية، رها. الرها يسموها في النصوص الپهلوية، يسموها الرها. اليوم ما راح أذكر هذا، خليها، خليني شوية يا أخي أسولف كلماتي على موقعي. إيه، ما تريحنا. نسيبين كلمة. نسيبين، نسيبين كلمة بهلوية مذكورة في نص بهلوي زردشتي. نسيبين وان، هاي كلها كلمات بهلوية. كاك مشتاق، خلينا نتفق. إذا هلا الآن ما قلت لنا رها نصيبين وان، أني ما أجي على البث عندك. ما أصبر، ما أصبر ليوم يومين ثلاثة، ترى دمي يغلي. قلنا شو هي؟ طيب، باختصار، بس باختصار. من معاني كلمة الره، الره هو الجمع، جمع من الناس. في اللغة البهلوية يقولون ره، ره، وهي باقية بشكل أو بآخر عندنا في الكلمة الكردية رين، رين، رين تعني، لكن لا يطلق على البشر، نطلقه على الحيوانات مع بعض، نسميها رين أيضا. فرها هو جمع من الناس في مكان ما، جمع من الناس في مكان ما هي الرها باللغة البهلوية. وكلمة الرها مذكورة في كتيبة شابور الأول التي قلت، لأن المعارك بين الدولة الساسانية والدولة الرومانية كانت كلها تجري في هاي المنطقة، في منطقة روجافا الحالية، كردستان باكور، ومناطق دمشق وما دمشق وهاي والحماة وهاي، وكل مدينة منها مذكورة، بعضها رف من الطيور، رف إيه؟ رف أيضا تحولت الكلمة إلى رف، فأخذت بالعربية. فالرها كلمة بهلوية. نسيبين مذكورة بالنص، ولكن النص لا يحضرني حاليا، يجب أن أفتحها. إذا تنتظروني أفتح الكثير لأتذكر ماذا مكتوب حول كلمة. لكن نسيبين مذكورة في كتاب اسمه شارستاني هاي إيران شهر، مدن إيران شهر، مدن بلاد الآريين الزردشتيين، فيذكرون من ضمن المدن التي يذكرونها مدينة نسيبين باعتبارها من مراكز الزردشتية ومن مراكز الآريين يعني في بلاد الروم. مدينة وان، وان في اللغة البهلوية ببساطة نفس الكلمة وان تعني الفتح، فتح، فتح، تفتح بلاد، كيف بالعربي يسموه الفتح، مدينة وان تعني الفتح بالضبط. وكل واحد منكم يستطيع أن يرسل لي اسم مدينته، اسم قريته، اسم قبيلته. سريكانيا، سر في اللغة البهلوية السر، كاني هي كني في اللغة البهلوية، كند كني، سريكانيا رأس النبأ. انتهى الموضوع. على ايش نسولف؟ نعم. لا يوجد، لا توجد كلمة. يوجد نعم بعض الكلمات الكردية القديمة من الشعوب الكردية القديمة الأقدم من الآري. الشعب الكردي طبقتين قبل سنين طويلة، قبل 4000. حسكي أظن أنها من حسكة، حسك، حسك هو من حسن، ندلعه نقول حسكة، احنا نقول ما بعرف أعتقد. لا لا ما حسكة، حسكة تاريخيا هي من العشيرة الكردية الإيزيدية، هسكة يعني هسكاني، يعني احنا هذول نقول لهم هسكاني. نعم في العراق موجودين عندهم هسكاني نقول لهم هسكاني ونقول لهم عنهم هسناني أيضا. بالضبط بالضبط، كانت تمتد من يعني من حسكة إلى الشنغال. عدائية على اسم العشيرة الكردية هسنان. بالضبط. هسنان بعدين بالضبط ما بعرف، ولكن انت الثلاث مدن حكيت لي اياها خالص. انا بطلعكم كل المدن. كلمة باج في اللغة البهلوية، كلمة باج، باج تعني الضريبة التي تجبى، تجبى. يعني انت فلاح عندك اغا بياخذ منك، بيجي كل سنة تعطيه حنطة شعير، هذا باج، باج. والعشائر الكردية تسمى بهكذا أسماء. عندنا أكبر من أكبر عشائر العراق كردستان الجنوبية عشيرة الباجلان. باجلان، باجلان من كلمة باج الضريبة. كانوا الظاهر جماعة ياخذوا باج من العالم فسميت بباجلان. باجل، الله هاي للجمع، باج، باجل، باجلان. وحضرتكم ساكو أيضا اسم عشيرة، لكن على إذا كانت ساكو ربما أيضا، لكن في الساق، الساق هو الفلوس اللي تاخذها من عدوك. مثلا أسرت واحد، أسرت واحد ويجوك أهله يفدوا فدية، فدية، فدية. ساق يعني فدية. الظاهر عشيرتكم كانوا يمسكوا ناس ويجوا الناس يدفعوا فسموكم ساكو. ما بعرف أنا، لكن كلمة ساك قريبة جدا من ساق البهلوية، والتي تعني الفدية. معنى لري. نر؟ لري، لري. لر؟ لر، لر، لري. لري، لر يعني لر، لر يعني المائل. أي شيء مائل نسميه، لا زلنا في الكردية نقول لر. عندنا في الكردية الجنوبية لر يعني أي شيء مائل. ما هو الناس قديما تسمي الأشياء بطرق عجيبة غريبة. قد يشوفون عشبة على الأرض هسه كلمة زازاك، إيش معنى كلمة زازاك؟ زازاقية اللي هم الكرمانج، صح؟ يسموهم زازا، من أسمائهم الزازا. ما حدا يعرف إيش يعني زازا. زازا في اللغة البهلوية، في اللغة البهلوية تعني العشب الطويل، يسموه زاز، وأحيانا يقولون يكتبون جاج. زاز وجاج في اللغة البهلوية تعني العشب الطويل. ولهذا الكرد حاليا ايش يقولون على المراعي اللي فيها العشب الطويل؟ ايش يقولوا لها؟ زوزان، صح ولا لا؟ زاز من كلمة زاز البهلوية تعني العشب الطويل. الكردي الآن يقول على المراعي الخصبة ذو العشب الطويل زوزان. زوز الألف والنون للجمع، يعني المراعي. زوزان حرفيا يعني المراعي ذات العشب الطويل في اللغة البهلوية. رضا بهلوي شو يعني؟ ليش سمى حاله رضا بهلوي؟ عشان تعرفوا مصيبة الأكراد في تاريخها. رضا شاه المعروف عنه أنه رجل من مازندران، من إحدى قرى مازندران، مازندران شمال إيران. ويقال أنه لما صار ملك إيران، هو كان قائد عسكري وصار ملك إيران، اتخذ لقب لنفسه هو بهلوي. يقال أنه كردي الأصل، من الأكراد الذين يعيشون في مازندران ومن عشيرة البالاني. قلت لك البالاني عشيرة كبيرة يعني في كردستان الجنوبية والشرقية، فيقال أنه أصلا أصله من عشيرة البالاني التي سبق ذكرها، العشيرة الكردية المعروفة. بالاني يعني بهلوي، بالاني بالضبط هي يعني بهلوي باللغة الكردية والبهلوي. فيقال أنه من البالاني، وما حب يقول أنا كردي بصراحة، فسمى نفسه بهلوي. ويقال أيضا أن الدليل على ذلك الحرس الخاص لعائلة البهلوي، له لرضا شاه ولابنه محمد رضا شاه الشاه السابق، كانوا حصرا من الكرد. الحرس الملكي الخاص لرضا شاه وابنه هم فقط من عشيرة من الكرد، ما يعينون أي قومية أخرى في إيران، في حرسهم الخاص هو الكرد، الكرد فقط. فرضا الشاه كان ممتعض من كلمة بيرسيا وكلمة فارس التي تطلق على هذه البلاد. فرفع سنة 1935 رفع قضية سمكو. هسه بحكي لكم ايش معنى سمكو، ايضا بهلوي. فرفع قضية سنة 1935 لعصبة الأمم، قبل ما في قبل الحرب العالمية الثانية يسموها عصبة الأمم، بعدين صارت الأمم المتحدة. قال هذا الاسم ما يدل علينا وعلى الشعب اللي ساكن هون وعلى البلاد اللي احنا نسكن فيها. رجاء غيروها إلى كلمة إيران. وفعلا الأمم المتحدة غيرتها إلى كلمة إيران، لكن هم يلفظوها إيران. احنا الكرد الوحيدين اللي نلفظها إيران. الكردي ما يقول إيران، إيران، الكردي يقول إيران، وهو هذا هو اللفظ البهلوي والتي تعني الآريين. هي كلمة قديمة ترجع إلى آلاف السنين يعني مضت. فهذه هي قصة رضا شاه. رضا شاه فرض البهلوية، تعليم البهلوية في بعض المدارس، وغير كثير من اللغة الفارسية. جبر اللغويين الفرس في إيران، الإيرانيين، أن يستعملون الكلمات البهلوية بدل الكلمات العربية والتركية في لغتهم، وإلا الفارسية ولحد الآن، ولحد الفارسية 30% منها لا زالت عربية، لكن في عصر رضا خان كانت نصف أو 60% من اللغة الفارسية كانت عربية. مع محاولات رضا شاه تغيرت إلى 30. هو أجبر، لهذا تشاهد الفارسية فيها كلمات بهلوية قديمة أصلية، هاي مو من اختراعهم، لا، رضا شاه فرض عليهم، فرض عليهم فرض، بينما هي موجودة في لغتنا. لهذا هنا الشغلة المهمة جدا، إياك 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 يا كردي لما تقرأ الأشعار الكردية القديمة، خاصة ملاي جزيري، مولوي، أحمدي خاني، بابا طاهري همداني، هاي الكلمة فارسية، هاي الكلمة فارسية، إياك، هاي كلمة پهلوية أصلية ورثناها من آبائنا وأجدادنا وليست كلمة فارسية. أنت جاهل ما تعرف اللغة الپهلوية، لهذا ما تعرف تقول هذا فارسي، هذا فارسي، هذا فارسي. لا، هاي مو كلمات فارسية، هاي كلمات نازلة إلنا مباشرة من أجدادنا عبر لغتنا الكردية، ليست للأسف. نعم نعم، نحن جاهلين باللغة الپهلوية الكردية. جاهل هو جاهل، لكن لا يسترجي لما يشوف كلمة هاي كلمة فارسية، لا، هاي كلمة كردية. فروخ كلمة كردية، لما نقول فروخ هذه كلمة كردية. أي كلمة تقرأها في الشعر الكردي القديم مش تقول هاي فارسية وجابوها من اللغة الفارسية، لا، لأنه في مؤرخين أكراد مترجم ملاي جزيري، ما أعرف هو ملا من مناطقكم، ما أعرف من وين بالضبط، ملا أحمد زفنجي للأسف. نعم يا أخي مترجم شعر ملاي جزيري نص يقول أي كلمة كردية پهلوية يشوفها كلمة كردية أصلية، بل الكلمة الكردية كلما كانت پهلوية كانت أصل، لأنها ترجع جذورها آلاف السنين. هذه فارسية، هذه فارسية، هذه فارس، لا يا أخي مو فارسية، هاي كلمات كردية نازلة إلنا مباشرة من أمنا اللغة الپهلوية. يا أخوان، يا أعزائي، يا حبايبي، لا تخلطوا هذا الغلط، لا تفرض جهلك على الشعر القديم الكردي القديم. نعم، كان يستعير كلمات عربية ملاي جزيري، والكلمات العربية موجودة ومعروفة لتحسين الشعر، لا يهم الاستعارة من العربية ما دامت القافية والمعنى يستتم يتم باستعارة من العربية لا بأس. عدا العربية الكلمات الباقية كلها كردية في لغة. لا، حتى العربية يعني آلاف من الكلمات العربية أصلا كردية. طبعا ديننا دين عربي، شو ما بلالينا يدرسونا بالعربي، شو كلمات هذه دينية كلها من العربية، شو طبعا عربية، نحن تحت النفوذ العربي الإسلامي 1400 سنة، ليش ما تدخل كلمات إلى لغتنا؟ داخلة ولا بأس، أهلا وسهلا بها، ونظل نستخدمها. اللي ما يريد يستخدمها يستخدم بدالها كلمات كردية قديمة من اللغة الپهلوية، أهلا وسهلا، واللي يريد يبقى يستخدم الكلمات العربية أما أهلا وسهلا، لا بأس. يعني أنا مو أقصد هن كمان آخذين منها آلاف الكلمات من اللغة الپهلوية ويستخدموها. نعم، نعم، آلاف الكلمات. دلبرين. أبيستاق، أبيستاق، أبيستاغ، أبيستاغ، إنه لغة أبيستاغ يلي نحن نقول أبيستا، أبيستاغ. نعم، أبي، أبي، كلمة أبي أو هو حرف أبي في اللغة الپهلوية تعني بي، نافية. أبيكس، يقولون في الپهلوية أبيكس يعني بيكس، بدون أحد. أبي يعني بي، نافية. أبي ستاغ، ستاغ، العلماء لا زالوا، لأن أصلها أست، است، است يعني أصل، يعني بلا قرار. يعتقدون أن كلمة أبيستاغ تعني بيس، بأست، بقرار. بقرار، بقرار، يعني يمكن انه عميقة جدا يعني. نعم، عميقة، انه بقرار، يعني العمق. نحن نستخدم هالاسم كثير على طول. امبيجن او مشتاق، زانبونا مشتاق بقراره، بيرك بقراره، يعني بير بدون قرار، بدون، نعم، بدون قرار، يعني ما إلها حد. نعم. بمعنى، نعم، يعتقدون، أنا ما بقول لك 100%، لكن العلماء، علماء ماكنزي لغة أبيستا. ها؟ لغة أفيستا شنو هي لغة؟ لغة الأفيستا ما حدا بالضبط. شوف، في لغات فيها مشاكل، ما حدا بيعرف من وين اجت، لان ما في نصوص قديمه. فريد بمين فريد زي جي برسن دبالا مدي زي برسن بمين؟ ايه، ما حدا بيعرف امتى كتبت غاثات الافيستا وين. اللي يقول لك انا بعرف 100% راح يجي واحد هم كمان يهزوا راسهم، لا الافيستا كتبت في مكان في السنه الفلانيه. لا لا اخي اسكت رجاء اسكت، ما في حدا في العالم يعرف من وين اجت وين بالضبط. نحن عندنا غاثات. المشكله هي كالاتي: الافيستا هي الغاثات الافستائيه في اللغه في الدين الزردشتي، هي مثل الايات في القران. الافيستا هي مثل القران، شو هذا اسم الكتاب القران، في كتاب اسمه الافيستا، الايات مكتوبه فيها، الايات مكتوبه فيها يسموها الغاثات بلغه ما معينه. هذه اللغه هي لغه اريائيه 100%، تشبه مثلا يقولوا القمر مانغ، مانغ مثلا نحن الكرد نقول مانغ مثلا، مثلا برز يقولون برز، برزايتي نقول برزايتي، يعني فيها كثيرة الشبه باللغة الكردية واللغات الإيرانيكية عامة. فما حدا يعرف بالضبط إمتى مكتوبة ومتى بالضبط وأين كتبت. لأنه لماذا؟ لأنه الإسكندر المقدوني عندما غزا بلاد الزردشتيين وبلاد إيران شهر، قضى على كل شيء مكتوب ومحفور عن تاريخ الزردشتيين. لهذا الإسكندر المقدوني شخصية مكروهة جدا في الدين الزردشتي ويسبونه في النصوص البهلوية الزردشتية، يسبون، يسمون الإسكندر دشخدا عدو الله، يسمون الإسكندر جزستج، جزستج يعني وسخ. احنا حاليا نقول جزي جزي، احنا هذا الفرشات اللي النسوان يمسحوا فيها الارض نقول جزي، هي من جزستج البهلوية، من كلمة جزستج. ويقولوا له جناج، جناج يعني جن، من كلمة جن البهلوية اللي تعني الشيء المعفن، الشيء الخربان. ايه جناج في جن في اللغة، فجناج تصبح اسم في اللغة. فيكرهون، يكرهون كثير كثير، يكرهون كثير شخصية الاسكندر، ويسمونه ايضا يعني في شو اسمه، في كتاب اسمه ارض ورازنامج، كتاب زردشتي مهم جدا، وهو معراج وراث القديس الى وهشت الى السماء. شوف عندهم كتاب عن المعراج قبل المسلمين، هاي مشاكل تسوي لنا مشاكل. فيوصف الكسندر يقول جزستجدروند الكسندري هرومايج مزرايج مانشني. جزستجدروند، جزستج قلنا يعني وسخ، كذب، غشاش. دروند هم يقولون للكذاب دروزن، للكذاب الإنسان اللي يكذب كذب عادي يقولون باللغة البهلوية دروزن، مثلنا نحن الكرد تماما نقول دروزن في كردستان الجنوبية. أما الكذاب وليس الكاذب، الكاذب هو دروزن، الكذاب الذي هو نفسه عبارة عن كذبة يقولون درووند، فاللغة درو واحدة يعني كذب. ف درووند الكسندري هرومايك، الاسكندر الرومي، هرومايك يقولوا هروم يعني الروم، هرومايك يعني رومي، مزرايك معنشن. مزرة، مزرة في اللغة البهلوية يعني مصر، مزرة يقولون، مزرايك معنشن. كان قاعد في مصر. هيك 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 يوصفون في كتاب أرض ورازنامة. نحن نقدر نقول، نقدر أو ما نقدر نقول إنه كتاب أبستاك باللغة الكردية البهلوية أو لا؟ لا دقيقة، ما أنا ما مكمل لك، أنا بس إجيت أفسر لك. الإسكندر يكرهوه بالدين الزرادشتي لأنه أباد النصوص الزرادشتية، قضى عليها قضاء نهائي، لم يبقى حرف مكتوب لا على جلد ولا على ورق ولا على صخر من غاثات وآيات الأفستا. فهمنا هاي النقطة؟ الأفستا بقت محفوظة في صدور الموغان. موغ، موغ يعني الكاهن الزردشت يسموه موغ، بالبهلوي يصير موبد. فبقت في صدورهم يعلمون الناس، بقت على الزردشتية، ممكن الناس ما تركت الزردشتية، ما في وثائق لكنها محفوظة في وين؟ في صدور الكهنة طوال أكثر من 100، 100، 200، 300، 400 سنة. فهمت هاي النقطة؟ فهمنا هاي النقطة؟ كنصوص محفوظة لا يوجد، لا يوجد في أي متحف في العالم حاليا نص زردشتي قبل الدولة الساسانية، لا يوجد، لا شيء إطلاقا at all. لما أردشير بنى الدولة الساسانية أراد أن يكون للدولة دين رسمي، فأحيا الزردشتية. أردشير كان عنده وزير معروف، بقى وزير له والابن شابور والابن ابنه وهرام، وكرتير. كرتير وزير وموبد موبدان، مو مو يعني مو هو المغ الزردشتي كان بالكردية بالأفستائية بالقديمة بالبهلوية يقولوا للكاهن مو مو. رئيس الكهنة، مجموعة من الكهنة تحت عندهم شيخ يسموه موبد، يعني رئيس الكهنة. أما المسؤول عن الدين الزردشتي كخلينا نقول خليفة أو إمام الزردشتيين يسموه موبدان، موبد، موبدان، موبد. رئيس المغات كان اسمه كرتير، أو يمكن لقبه كرتير، المهم يذكرون على أنه كرتير، وله نقوش يقف وراء الملك الساساني شاطور وهيك مؤشر عليه ورمز قباله. كرتير يعني الفاعل العامل، كرت من كرت يعني فعل، اللي هي كرت في الكردية، كردر يعني يضاف له إيه أر، أصبحت معنى العامل الصانع. كرتير هذا سوى أول أنجمن، يسمونه باللغة البهلوية أنجمن. أنجمن هو المؤتمر في اللغة البهلوية، جمع كل الكهنة الزردشتيين في إصقاع الأرض، الموبدان، يعني رئيس المغان جمعهم وحطوا أمامهم الألواح والأقلام والكتاب ليدون الأفستا لأول مرة بعد التاريخ. هذا الموبد يقعد، طبعا البهلوية تختلف عن الأفستائية قليلا، مثل اختلاف الكردية عن البهلوية بمرور الزمن، الألفاظ تختلف، بعض القواعد تختلف. فكانوا هؤلاء ما يقومون درو دلو كرو مامو دارو دلو جرو درو درو مزديزم مزديزم، وهذول يسجلون يسجلون يسجلون. ايش يتلفظون هذول الكهنة؟ ويسألون كل كاهن عن معنى هذه الكلمة، هم يعرفونها لأنه يتوارثونها شفويا أبا عن جد، أبا عن جد، بشت ببشت. اللي جمعوا قالوا خلصتوا في آيات في قاثات ثانية؟ قال لا، هذا الكتاب إيش سموه؟ زند أبيستا. زند يعني إيش باللغة البهلوية؟ حي. زندو يعني باللغة الكردية حاليا، فسموه زند أبيستا، الأبيستا الحية، لأنه أعادوا أحياء. طيب هاي الأبيستا ما يفهموها عامة الناس، اللغة ما يفهم. مثلا لو أحكي لك بهلوي بسرعة ما راح تفهم كلمة منه، لأنه أنا بحكي بسرعة. بنامن يروق دياري دادا مزدي رايو مندي خورا مندي إيرون خوانين كويو بار لو زردوش ديني بديروفت أندر جيهان رواق بكر، ما راح تفهم، رغم إن هي كردية، كلها كردية، لكن إلقاء سريع. فالناس في هذا الوقت كانوا يتكلمون البهلوي، تختلف هكذا اختلاف عن الأفستائية. فسووا كتاب ثاني، ترجموا لغة الأفستا إلى اللغة البهلوية الحالية اللي كانوا يحكوها في وقتها الزردشتين، فسموه إيش؟ بازند. بازند. با يعني ملحق، هي من با، من كلمة بي يعني رجل. كلمة با تدخل في صياغة عشرات الكلمات البهلوية كما هي في الكردية. فبا زن، نحن في خانقين نقول با، الكر يقولون با يعني بي يعني رجل. فبا أيضا تأتي بمعنى ملحق، ملحق الزند. فالزند مكتوب بالأفستائية، بازن مكتوب بالبهلوي. وأصبحت الزردشتية ليس دين الناس فقط، وإنما دين الدولة أساسا. لهذا سخرت كل العقول لخدمة، فاستخرجوا منها الأحكام والشرائع والفقه الزردشتي التي تسمى بإيش؟ الشريعة والفقه. إيش يسموه باللغة البهلوية؟ آيين. نحن لا أسألك راس الدين يسموه دين باللغة البهلوية، دين. دين. والشريعة يسمونها آيين. نحن حاليا نستخدم كلمة آيين بنفس معنى الدين، ولكنه في اللغة البهلوية لا، تخصص الدين هي الشريعة. ماذا تفعل، كيف تقوم، كيف تجلس، كيف تذهب للحمام، كيف تأكل، متى تأكل، متى تشرب، هذه كلها أمور فقهية ومعلق فقط قليل من الله أعلم في وقتها كم كان هناك كتب زردشتية. تاريخ ابن الأثير والتاريخ بالبداية والنهاية مكتوب نصا. القادة المسلمين والولاة المسلمين في بلاد كردستان وإيران شهر بعثوا إلى عمر بن الخطاب قالوا له فيها: إننا نرى كتبا مذكور فيها أشياء، فماذا نفعل بها؟ ورد عليهم عمر بن الخطاب قال لهم: ما كان فيها مكتوب اسم الله فذروه، ولما لم يكن فيها اسم الله فاحرقوه. أنا هسه بطلع لكم بالفقرة. يعني حرق التاريخ، الثقافة، أجزاء يعني بالكامل. فالله أعلم كم حرقت وأي مجزرة، مذبحة من بعد مذبحة الإسكندر حدثت للكتب والوثائق الزردشتية. بس الله أعلم. ما تبقى من كتب الشريعة الزردشتية يسموه آيين مزديسنا. اكتبوا هذا الاسم واحفظوه يا كرد، مزديسنا مفرد مزديسنا، جمعها مزديسنان. دين مزديسنان، الدين الزردشتي ما يطلق عليه العرب المجوسي. دين مزديسنان يعني الدين الزردشتي، آيين مزديسنان يعني الشريعة الزردشتية باللغة البهلوية. هذه احفظوها عشان تعرفوا، لأنهم راح تناقشوا مع ناس يقولوا لكم أنتم أصلكم مجوس، فقولوا احنا عندنا كلمة إلها، احنا عندنا كلمة أجدادنا كانوا يقولون عنها ديني مزديسنان. مزديسنان يعني عبادة مزدة. أستاذ علي انتبه لهالنقطة اللي راح أقولها هسه، وخلي كلكم انتبهوا عليها. لما تقرؤون الأدبيات العربية الإسلامية تسمعون شيء مكتوب زمزمة المجوس. زمزمة المجوس. إيش هي زمزمة المجوس؟ الكاهن الزردشتي أو الفرد الزردشتي عندما يبدأ صلاته يجلس أمام النار. النار رمز من رموز أهورا رمز للنور. هي الزردشتية كلها عن صراع النور والظلام. فيضع على أنفه، يلثم أنفه لكي لا يلوث النار، فيقول مزيزم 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 مزيزم، أعبد مزدا أعبد مزدا. فبسرعة يقول مزيزم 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 مزيزم. فالعربية يسموها زمزمة المجوس. مزيزم مزديسنا، عابد مزدا، عابد مزدا، أعبد مزدا أعبد مزدا أعبد مزدا، مزيزم. فمزديسنا احفظوها. الفرد الزردشتي مزديسنا، الزردشتيون بالجمع مزديسنان، دين مزديسنا يعني الدين الزردشتي، وآيين مزديسنا يعني الشريعة الزردشتية. دين مزديسنا مكتوب باللغة الأفستائية، آيين مزديسنا مكتوب باللغة البهلوية. الفرق بين اللغتين طفيف قليل، مش كثير يعني. فهذه قصة. يعني العرب أخذوا كمان كلمة الدين دين، عملوها دين، نفس الاقتباسة، والآيين الكردية عملوها آمين. وربما، أنا لا أعرف. يقولون نعم، سؤال أستاذ، هل اللغة البكتيرية لها علاقة باللغة الكردية؟ أعرف، أنا لا أعرف اللغة البكتيرية، بس بكتيريا اللي هي أفغانستان، نعم الأفغانستانية لها علاقة، هي اللغة الدارية التي يتكلمونها الآن، هي پهلوية. دلوفان كمان يعني يسأل. طيب وين اجت طيب ما كلمة دين؟ دين اللي بالزردشية دين، يقولون في الآرامية دين أيضا يقولون دين، فيقولون ربما الزردشتيين والإيرانشاريين أخذوا كلمة دين من كلمة دين الآرامية، لكنها بالتأكيد ليست عربية، للتأكيد العرب أخذوها من لغة البهلوي. كلمة آمد أعتقد ما سألتوه. ما أنا قلت له كل كلمة آمد، وأنا بذكر لكم النص المانوي اللي فيها هلوان ونهر الون. النص اسمه آمدشني فريشتك بالشهران. آمدشني يعني مجيء، المجيء. آمد يعني مكان المجيء، ناس يجون يروحون، هاي المنطقة تسمى آمد، وهي آمدشني، وهي مذكورة في النص نفسه، آمدشني فريشتك فالشهران، مجيء الرسول إلى المدن. نعم، هذا معنى كلمة آمد. كلمة مانوية پهلوية كردية. لا، كلمة مانوية هو من اسم النبي ماني، اسم النبي ماني. أقصد آمد كلمة پهلوية يعني. نعم، ما قلت لك يا بالنص اسمه آمدشن. آمد يعني جاء. كانوا يقولون بصيغتين في اللغة الپهلوية، أحيانا يقولون أهاد يعني جاء، ويقولون آمد يعني جاء، ويقولون مد أيضا بشكل مختصر. نحن نستخدم كلمة هات من كلمة أهات الپهلوية، والجوران يستخدمون كلمة آماي من كلمة آمد يعني جاء. آمد جاء المجيء. باش. نعم نعم. قال لك باش سامان كردي تبخيري غاتية خوش آمد خالو. خالو عزيزي أومر، أومر هي من كلمة عمر، أومرية يعني العمرية، جدهم اسمه عمر. طيب راح ننهي البث كفي اليوم اعتقد يكفي. انا بس انا كثير بعتذر للحضور الكريم، انه يعني كمان استاذ علي تعبان وحكينا كثير. كل اسئلتكم ان شاء الله نجاوب عليها في بثي على صفحتي هناك. لسه احنا بس هيك سوينا scratch للسطح، خدشنا السطح مال اللغة الپهلوية والتاريخ الزردشتي والمانوي والدولة الأشكانية يعني مسألة كبيرة جدا. أنا سأكون هناك وبضيافتنا دائما الأخ العزيز، وسيستضيفني إن شاء الله مرات أخرى الأخ علي كلو العزيز الذي ارتحت كثيرا لطريقته في الحوار، والظاهر أنه صحفي محترف فعلا. ارتحت لطريقة الحوار معه، وعلى صفحتي، على صفحتكم، على صفحاتكم، أنا في الخدمة. أنا ما يهمني هنا أن الشعب الكردي، إخوتي بنو جلدتي، أن يعرفوا التاريخ، ولكن بطريقة أكاديمية احترافية. كل كلمة، كل كلمة تكلمتها هنا نص دليل برقم الصفحة، برقم الفصل، بالعنوان، بما شئت، محفوظة كلها في كتب التراث، محفوظة كلها في متاحف العالم. لن تسمعوا مني كلمة من هنا وهنا أبدا. ولو سؤال تسألوني سؤال أعرف الجواب أقول هذا جوابه، أيوه. ما أعرف أقول لكم ما أعرف. أما أن أتكلم شروي غروي من كيفي رجاء، ولا حد يسألني أسئلة يعني كلمات ما بعرف كيف، يعني أسئلة كيف، يعني اسألوني بطريقة علمية لكي نستفيد علميا. ليش؟ لأن عندما تتحدثون مع من يتنافس معنا، مع من لو أعطينا، لو تمكن منا لشرب دمنا، تضربونه برقم الوثيقة وبرقم الصفحة وبالنص التاريخي فيخلص، ولا يتجرأ على أن يسألكم أسئلة محرجة. راح ذاك الزمان الأهبل، نحن كلنا هسه بنقرا وبنكتب وبنسمع. راح ذاك الزمان يقول لي كردك انت صار لك 100 سنة في العراق، انا عندي نص، انا عندي اشياء بالنص، بالنص في نص بيقول، نص معنوي بيقول رقم الوثيقة المعنوية M شخطة 47 I، M بالانجليزي شخطة 47 I، من النصوص المعنوية اللي عنوانها ميشون خداي مهرشاه. ميشون خداي مهرشاه. مهرشاه اسم، مهر اسم بهلوي معروف، شاه يعني ملك، الملك مهر اسمه مهر، وهو خدا، خدا يعني ملك، ملك، ملك وين؟ ميشون. ميشون هي نيسان، نيسان هي مملكة نيسان التاريخية اللي يسموها باللغة البهلوية ميشون، واللي كانت تابعة لدولة إيران شهر. وهذا النص يذكر يقول بد شاپور شاهنشاه براد بودن ميشون خداي أت مير شاهنام أهاز. بد يعني مرة أخرى في اللغة البهلوية مثل ما نقول هسه دوبارة. شاپور شاهنشاه براد، الأخ الشاهنشاه شاپور، براد يعني براد يعني أخ في اللغة البهلوية. بودن ميشون خداي، أصبح ملكا لمملكة نيسان. قبل ما الله بيعلم مناطق العمارة والبصرة والناصرية هاي كانت ميشون خداي يحكمها مهرشاه، والوثيقة والدليل القاطع تحت عبرة الدولة الساسانية بالدليل القاطع، الوثيقة معنوية. على كل حال هذا قصدي هو استقراء التاريخ بالدليل والوثيقة والرقم والعنوان وفي أي متحف، يعني هو مهم جدا عشان تعرفوا. كافي تسبوا على الناس، بس الناس تسبكم وتسبوهم، لا أنا لا، أعطيهم دليل، خلاص أعطيهم دليل، اضربوا الدليل وجهه عشان يولي، لا يرجع لك مرة ثانية. مين يقدر يقاومك يا كردي وانت معك وثيقة تاريخية عمرها 2000 سنة؟ مين يقدر يقاومك؟ مين يقدر يقول لك ثلث الثلاثة كم وانت معك وثيقة تاريخية تقول له هي روح اركب الطيارة، اركب باص، انا مش مسؤوليتي، روح على متحف برلين واقرا. وقليلا فقليلا راح نقول لكم كل هاي الوثائق البهلوية وترجماتها وتستنسخوها وروحوا ناقشوا بها الناس اللي يعروكم باصلكم واللي بيقولوا والله انتم من وين، انتم من وين جيتوا؟ ايوه الرها عمي مدينتنا الرها وين؟ وكذب ما دلوبان كمان مفرين، لا حدا يقعد، لا تخلوا حدا منا وجاي، بس افهموا، مو لا تسبوا عليهم وتلعن، لا يخالف، لكن هم بيقولوا لك اشي جاوب عليه بطريقة علمية عشان يسكت بعد. لا والله بتقدروا عليهم ونص، تقدروا عليهم ونص، تقدروا على كل. طيب في كثير ناس اذا الله يبعث لهم ملائكة كمان ما راح يقتنعوا، مو ضروري اصلا هدول نتناقش معهم، مثل ما قلت الادلة موجودة وكل شيء. لا تنسى، لا تنسى يا كردي انك لما تتناقش في ناس ثانيين من مختلف المناطق بيشاهدوك. صح. انت لما ترد عليه بطريقة علمية، الاسلوب، اي حدا اللي قدامك زي ما حكيتوا همج، همجي ما يفهم، لكن انت فهمت الاخرين انه انت عندك دليل، والاخر راح يحترمك، واحنا بحاجة ماسه لهذا الاحترام من العالم والتقدير من هذا العالم. انا بعدين انا اتكلم الانجليزية بطلاقه مثل ما هسه بتكلم معك عربي، ومثل ما بتكلم الكردية السورانيه او الكلوريه بطلاقه، واتكلم الفارسية. انا مش راح ابث بس بالكردي والعربي، انا راح ابث بالفارسية، ابث بالانجليزية لاوصل المعلومة لكل الناس. يعني الفرس مو راضين، في ناس من الفرس يقولون اللغة البهلويه لغة فارسيه، انت شو قاعد عم تخبص؟ لا يا عمي تعال ناقشني بالفارسي، يعني بعرف ايضا احكي فارسي وراح اناقشك انه كيف هي لغتي انا كمان. زور سباس، شكرا لك لوجودك معي ولكل المتابعين يلي كانوا معنا، وان شاء الله في لقاءات اخرى. في ايام اخرى. شكرا جزيلا لكم، زور سباس، ومع السلامة. ريزو درود. ريزو سلام.